شنو هو موضوعنا اليوم فقره اتيكيت. اليوم غادي نتكلم لكم على كيفاش نزيدوا واحد لا ديكوراسيون على لا طابل ديالنا، يعني من بعد ما كنوجدوا لي زاسيات وكل شيء، فكيفاش نضيفوا دوك اللمسات الاخيره باش كنرجعوها بلو شيك وجميله بزاف. فقبل ما نتعمق اكثر في هذا الموضوع نخليكم تشوفوا معايا هذا الروبورتاج. دابا حنا موجودين باش نصيبوا واحد لا طابل اديني. كيف ما كتعرفوا في الاولى نبداو بلا ناب. اختارينا هاد لا ناب بيضاء افيك دي تري ارجونتي. اختارينا هاد لو شومان كي فا افيك هاد لا ناب. الوغ دابا نديرو لي سيت دو طابل. اختارينا هاد لو موديل، نديرو لي زاسيات دو بريزونطاسيون كيكونوا ديما سي لا ميم شوز هنايا. بور لي زاسيات اختارينا هاد الموديل بلون ودرنا مع هذا لا كومبينيزون. و لي فيغ كاين هادو لي فلوت. دابا ندوزو للسيرفيس الثاني، نديرو هاد لو سيت دو طابل. Pour la scène de présentation de notre modèle, c'est différent à l'autre. La même chose, c'est le même modèle. نفس الشيء من بعد ما اختارينا لي زاسيات غنختارو دابا لي فيغ من هاد لو موديل. من بعد كيف ما شفتوا لا طابل ساليناها، كتبقى ثاني حاجه واللي هي مهمه لا ديكو. غنحطو يعني ان بلاطو شوندولي كيكونوا زوينين في لا ديكو. انا كيف ما درت دابا لارجونتي لو رابيل ديال لا ناب ولا لي زاسيات خاصني ندير شي توش بالبلون. الوغ جي شوازي هاد لي فاز باسكو شويه هما كيكونوا في لا هوتور ديالهم صغر من لي شوندولي، سي ميو يجيو هكا باش يبقاو باينين. اي لا ميم شوز نديرو عاوتاني في لوطر كوتي. ابخي لي فاز كاينين دي ستاتيو باغ اكزومبل هاد لو شيان. دابا غادي نديرو واحد لا كلوش كما كنقولوا. الوغ غنحطوها هنا قدام باش تبان. دابا هذيك سي اون كاغاف مي ماشي حاجه ديكو، مي تقدر تحط في لا طابل. ديجا هاد لا كاغاف كتمشي افيك هاد لي فيغ، يعني كتحطها تعمر بها لا طابل. لو ميليو غنديرو فيه لونتير حتى هو كيجي زوين. كيف ما شفتوا راه حنا معمرينو ديجا بهاد لا بوجي. بريسك سالينا لا ديكو ديال لا طابل كيف ما شفتوا لو سونتر ولا عامر. بقات لينا غير نزيدو دي بوجي في لي شوندولي. اختارينا هاد لي بوجي بيضين باسكو سي سامبل وديجا لا طابل راه بيضا. دابا غندوزو لتيم اخر ان بو كويفري دي كولور بلوش روج. اختارينا هاد لا ناب. من بعد لا ناب نديرو هاد لو شومان دو طابل او ميليو. ندوزو لي سيت دو طابل. اختارينا هاد لا كولور ناكر و ريكتانغولار. ابخي لي سيت نديرو دابا لي زاسيات دو بريزونطاسيون. اختارينا هاد لو موديل. من بعد نديرو اسيات ا ديسير. اختارينا الموديل بحال اسيات دو بريزونطاسيون. من بعد ما سالينا لي زاسيات غندوزو لي فيغ. اختارينا هاد لي فيغ طاي سبيرال فورم دوري. ابخي ما سالينا لو سيرفيس بقاو لينا غير لي سيرفيات.
كيفاش تمشيو هاد لي سيرفيات افيك لي روند ديالو نحطوه في جنب. ندوزو دابا لو موديل الثاني. اختارينا دي زاسيت دو بريزونطاسيون موديل كلاسيك. Après, on déroule les verres. D'abord, nous avons troisième service. Après, nous allons à la table, nous allons d'abord la déco. خدينا الأناناس نديروه au milieu. Parce que déjà, dans la hauteur, on a déjà fait le rappel de le cuivre. On dirait les photophores. D'abord, on a de lanterne. C'est pour les bougies. Parce que ouais, la hauteur dialogue, mais elle est بزاف. كيمشي داكشي له سيمتري من الكبير حتى الصغير تقريبا. كيف ما شفتوا معايا في الروبورتاج فمن بعد ما كنحطوا يعني الطباسل ديالنا لي فير لي كوفير وكيتحط كل شيء اللي هما ولا بد الابعاد يكونوا بيناتهم متساويه باش المنظر ديال الطابله يعني في الاعين ديال الناس يكون جميل. ملي كتحط داك الشيء مقاد ديريكتومون كتشوفيه الشفافيه يعني زوينه. من بعد ما كنكملوا هاد ليطاب الاولى ليطاب الثانيه هي ان نديكوريو الوسط ديال لا طابل. كيفاش نصوب واحد لا ديكوراسيون اللي هي جميله متساويه واللي ما تكونش شارجي بزاف. فكما شفتوا في الروبورتاج من غير يعني لي شونديل الحوايج يعني بحال دابا الشميعات الوسط وداك الشيء. الحاجه الاولى اللي خصنا نردوا لها البال هي الالوان. الالوان كيبقاو الالوان لي بلو بازيك واللي ساهلين واللي كيجيو مع اي صالون كيبقاو هو الدوغي لارجونتي والبرونز. فهاد الالوان كيمكن لينا نلعبوا بهم. ملي كنقول نلعبوا بهم يعني بحال دابا لا ناب الا كان مزوق بواحد من هاد الالوان فديريكتومون لي زاسيت تكون فيهم حتى هي اون توش ديال هاد الالوان لي بوجي باغي لا ديكو باغي. وبالتالي ما كنتلفوش بزاف في الالوان. كيكون بتي رابيل ديال وكيكون ان رابيل وكتكون سهله يعني اسهل بحال دابا واحد يعني تلف ما عرفش شنو ياخذ فهي كتبقى اسهل اوبسيون. لوبسيون الثانيه هي لي كولور. ملي كنبغيو بحال دابا مثلا كنبغيو واحد اللمسه ديال الغوج. الا دخلنا الغوج الا دخلنا مثلا الغوج اون اوتر كولور على حسب الصالون ديال كل واحد فنحاولوا ما نتزاوج من نفوتوش جوج ديال الالوان. يعني ملي كتدخل ثلاثه الالوان كيولي بزاف. مثلا دير مثلا الجون لورانج ملي تزيد عليهم اون ثرويزيام كولور موف ولا شي حاجه يقدر يولي بزاف على العين. وهنا ممكن نوقعوا في اخطاء. يعني ممكن في الاختيار الثالث ديال اللون نكونوا يعني خسرنا هذاك لو ديكور ديال داك الاختيار اللي درنا. بطبيعه الحال من غير وهاد الالوان الاولى اللي قلت فهادو يمكن لينا نزيدوهم. والابيض ايضا ما كيتعتبرش هو اللون يعني اللي كيكون ثقيل في الشوفه. فهذا ايضا يمكن لينا نزيدو على جوج الوان من الاختيار ديالنا. مثلا دابا كاينه المناسبه ديال نويل فلقاو الاكثريه ديال لي طابل اللي كيكونوا مزوقين فيهم واحد اللمسه ديال الاحمر ولما لا لمسه خفيفه ديال الخضر. فهاد الالوان زعما كيفكرونا بنويل. الحاجه الثانيه هي اننا يمكن لنا بوغ لا ديكوراسيون ديال لا طابل من الداخل يمكن لنا نصاوبوا شي حوايج اللي هما بيرسوناليزي. يعني مثلا دابا كتلقاو بهذه المناسبه كاين لي بوم دو بان فلما لا نشدوهم نديروهم يعني نصبغوهم بلا بومب اللي كتكون سهله في الاستعمال سواء في الذهبي ولا لارجونتي او لا في شي لون اخر وكتزوقهم بهذا اللون كتحطهم الوسط ديال لا طابل وكتجي واحد لا ديكوراسيون اللي هي جميله بزاف. نعم. واللي زوين اكثر هو انك فاش كتصاوب شي حاجه لراسك كيعجبك انك تديكوري بها بزاف. وكنشوفوا في الناس في اوروبا او في امريكا فكتلقى كاع لاغدو طابله ديالهم ولا كاع الاواني اللي كيحطوها في الطابله ديالهم باش يبغيو يتعشاو ولا يتغداو كيكون ضروري فيها اون توش ديالهم هما بيديهم هما وليداتهم وهذا هو اللي جميل. بطبيعه الحال وسال الضياف ديالك ملي كتقول لهم هذه الحاجه راه صوبتها انا راه انا اللي صوبت هذه ودرت هذه فهم كيحسوا بانك فريمون فرحان بهم ومقاد وموجد على حسابهم. الحاجه الثانيه هي ان كيف ما شفتوا في الروبورتاج كنقدروا نديروا دي بيتي ستاتيو وسط لا طابل سواء دي بيتي شيان دي بيتي زيليفون دي كيكونوا ديجا حنايا يعني ما كاينش شي دار ما فيهاش دي ستاتيو كيكونوا محطوطين صغيورين في الصالون وهذا فلما لا نحطوهم وسط لا طابل وهما كيعطيو واحد اللمسه اللي جميله بزاف. يعني كيزيدوا واحد اللمسه واحد لا فريشير كيف ما كنقولوا. حاجه اخيره اللي نبغي نشير لها هي عندنا على طول العام عندنا الاعياد كثيره تبارك الله عيد وراه عيد يعني كاين واحد لو شوا. فلما لا ملي نكونوا عارضين على الناس على الضياف ديالنا علاش ما نصوبوش ديك لا طابل بيرسوناليزي على حسب ديك الوقيته ديك الفتره اللي حنا فيها. فبهذه الطريقه كنكونوا تفادينا ان نديروا لا طابل كلاسيك
بنفس لا ديكوراسيون واحد غير جديد. الماكله وصافي. فكيكون واحد جديد وكتكون واحد اللمسه مضافه كيف ما قلت لكم على قضيه اللي كتكون يعني ديك اللمسه بيرسوناليزي، فماشي فقط الصباغه او لا شي حاجه بحال هكذا. يمكن لنا مثلا نزيدوا ورود اللي نقطعوها قصيره بزاف ونحطوها وسط لا طابل. نقدروا هذه كتفكر يعني في الوقيته ديال البرانتون كتفكرنا يعني بالربيع. يمكن لنا ايضا نزيدوا واحد اللمسه ديال دي بيرل نحطوهم وسط لا طابل في توش دو كولور اللي كتزيد واحد لا فريشور في لا طابل. يعني كاين بزاف ديال الاختيارات على حسب ليماجيناسيون ديال كل واحد. يمكن لنا ايضا ناخذوا دي فيل اللي في الالوان وهادو نقدروا نسوقوا بهم بحال دابا البلاطو ديالنا الا كان شويه مهزوز فندوروه بحال هكذا ونديروا ان نو. بهذه الطريقه كتكون حتى هي لمسه ديال لا كولور اللي كنكونوا زدناها في لا طابل ديالنا. وكيف ما كنعرفوا مروان غادي تكون متفق معايا، العين كتاكل قبل الكرش. فيعني الا وجدنا داك الطابله بها كيف ما قلتي انت فاكيد الضياف ديالنا غيستمتعوا بداك الاكل اللي وجدنا لهم. ولكن كاين اللي حتى كتشبع الكرش عاد كيبدا يشوف داكشي مزيان عاد كيتحلوا ليه العين. كاين واحد الحاجه اللي هي مهمه جد مهمه. فملي كنحطوا لي ستاتيو كنحطوا ديك الشانديل ويعني بزاف د الحوايج خصنا نردوا البال حتى لديك يعني هادي على من هادي، ما تكونش حاجه عاليه هنا وحاجه قصيره هنا. فيا اما يكون العلو من الوسط وغادي كيقصر او لا العكس يكونوا داك الشيء اللي العالي في الجناب ماشي يكون جهه عاليه بزاف وجهه منحدره. كما كتقولي دائما فدوى بافكار بسيطه. نعم افكار بسيطه بطبيعه الحال. نعم افكار بسيطه نقدروا نديروا بزاف ديال الحويجات. وكيف ما قالت فدوى وكتركز عليه في كل حلقه هو اننا نمشيو في توسكي سام نمشيو بلاصه سبيسيتي. ماشي ضروري ان نكثروا من الالوان ونكثروا من لي زوبجي في الطاوله ديالنا باش يمكن لنا ناخذوا واحد الطاوله اللي هي جميله. توسكي سامبل كيبقى دائما جميل كيف جدا. ما كنذكر ديما يعني على حسب شنو عندنا في الدار ايضا وعلى حسب ليماجيناسيون ديال كل واحد يمكن لنا نصوبوا شي حوايج اللي هي جد جميله واللي ما تكونش مكلفه. نعم اللي كتسهل علينا الخير. شكرا لك فدوى بزاف على دائما النصائح اللي كتعطينا في عالم ليتيكيت.